Salam alaikum wa rahmatullah. Alors, j'espère que vous avez tracé le schéma et vous avez configuré les interfaces. On va passer vers la deuxième étape. Dans cette étape, on va configurer premièrement une route statique par défaut pour R1. Pourquoi cette route par défaut؟ راكم عارفين دائما وابدا باللي سي بيان قالت لك زميلتكم داز لها تي بي مزيان سي بيان انا داز لي تي بي الوغ سي بيان دونك غادي انا بغيت نخليكم نخدموا مرحله بمرحله اوكي حتى التالي دونك ونلقى الجميع داز عنده التي بي ولكن بغينا اي حاجه دخلناها نفهموا علاش هذا هو الغرض مزيان ممتاز مادموزيل شكرا اذا نكملوا الوغ قلت لكم دونك لا بروميير شوز كون فا configurer dans cette étape c'est la configuration d'une route statique alors pourquoi donc la configuration de cette route statique fine le retour R1 لاحظوا donc le retour R1 donc si il veut envoyer un paquet quelconque هذا لو باكي كيما بغى يكون دونك اوتوماتيكمون اش غادي يدير غادي يستعمل لا روت باغ ديفو ça veut dire que يعني لمن غيصيفط 200 100 يعني 100 102 200 102 اللي هي هذه اوكي دونك هنا غادي يصيفط لهاد 200 102 دونك في اي اونفوا باغي يصيفط دونك غادي يصيفطوا لها لهاد 200 200 هذا هو الغرض ديال لا روت باغ ديفو دونك لا روت باغ ديفو لوتيليتي ديالها ولا الدور ديالها هو اساسا انك كتحدد يعني لمن غادي تصيفط لو باكي لمن غادي تصيفط لو باكي يعني وانت ما كتعرفش لا ديستيناسيون وين بغيتي توصل دونك انت ما عارفش لا ديستيناسيون ما عارفش من غتصيفط ولكن هاد كتجي لا غوت باغ ديفو كتنقد الموقف بمعناته انه انت حيت ما تعرفش لمن تصيفط ما عرفتيش صاحب هذيك الطلب شكون اللي طالبك في هذاك الطلب ولا شكون يعني لا ديستيناسيون الوجهه اللي بغيتي توصل لها ما عرفهاش اوتوماتيكمون كتستعمل لا غوت باغ ديفو وهنايا كنقولوا له الاخ 1 شوف اخ 1 انت فاش غادي تبغي تصيفط واحد الباكي وانت ما عارفش هذا الباكي هذا لمن غتصيفطو ما عارفش يعني لا ديستيناسيون اللي غتصيفط لها دونك اوتوماتيكمون ما عليك انت الا غادي تجمع داك الباكي وغادي تصيفطو يعني ل 200 102 وهاد الهضره ما كنقولوهاش بهذه الطريقه تنقولوها له بهاد لا كوموند كنقولوا له اي بي روت 0000 يعني le réseau est inconnu donc si vous voulez envoyer un paquet à un réseau inconnu le réseau inconnu aussi son masque est inconnu يعني ما معروفش بتاتا مجهول الهويه دونك اوتوماتيكمون اش كدير الا عندك شي حاجه اللي بغيتي تصيفطها وانت ما كتعرفش لا ديستيناسيون ديالها ما كتعرفش البلاصه اللي من غتصيفطها غادي توجهها وغادي تصيفطها ل 200 102 يعني غتوجهها ل 200 102 بحال الا 200 102 يعني هو داك الشيف اللي كيتولى هاد الماموريه وهاد المهام هذه لا كونفيغوراسيون الاولى اللي غادي نديرو في ليطاب الجوجه واخا ندير بعد هاد لا كونفيغوراسيون من بعد نمشي لا كونفيغوراسيون الجوجه يعني اللي غنديرو كذلك في هاد لا دوزيام ايتاب دونك غادي نمشيو ل R1 كما عندنا هنا R1 الوغ R1 غادي ندخل ل R1 وغادي نمشي يعني لو مود دائما كونفيغوراسيون جلوبال دونك كونفيغوراسيون عفوا تيرمينال اللي هي كونفيغوراسيون جلوبال نورمالمون تيرمينال دونك كونفيغور تيرمينال فوالا اونطري دونك غادي نقول له هنايا اي بي روت يعني 0.0 الا بغيتي تصيفط شي باكي لواحد الريزو اللي مجهول والماسك ديالو كذلك مجهول دونك غادي تصيفطو ل 200 102 شكون هي 200 102 اللي هي لي اي اس بي دونك غتصيفطو ل 200.200.100.2 يعني غتصيفطها لاي اس بي دائما ار ان دابا اش غيدير فيما بغى يصيفط شي باكي خارج الريزو لوكال اللي معروفين عنده يعني لي غوت ولي طابل دغوتاج دونك كيصيفطوا لهاد 200 102 انا غندير واحد العمليه غادي نمسح هاد لا غوت هادي وغادي ندير افيشي لا طابل دغوتاج دونك ندير نو وغادي ندير شاو اي بي روت علاش باش نافيشي لا طابل دغوتاج عفوا دو لانني في مود اللي هو عالي دو شاو اي بي
روت. دونك غادي نافيشي لا طابل غوتاج. لاحظوا فاش كنافيشي لا طابل غوتاج عندي فيها جوج ديال لي ليني وكلهم كونيكتد ديريكت، يعني كونيكتي ديريكتومون كونيكتي. عندنا هذا اللي هو 192.168.1.0 اللي هو داك الريزو يعني ديال الريزو لوكال اللي هو هذا، وعندنا كذلك 200 200 100 0 اللي هو 200 200 100 0/30 اللي هو هذا الغيزو هنايا اللي كاين بينات لي دو غوتو. يعني ما عندوش شي يعني انفورماسيون اخرى في لا طابل غوتاج، يعني عنده دو انفورماسيون. عنده هذه انا الا كبرتها لكم هكا باش تبان لكم مزيان. دونك عنده دو ليني، عنده هاد لا ليني وهاد لا ليني. اوكي الوغ اوتوماتيكمون هنا فاش غادي نزيدو هاد لا ليني ديال يعني لا روت باغ ديفو. لاحظوا فاش غادي ندير اي بي روت اونطري، دونك الا درت يعني دوشاو اي بيروس اوتوماتيكمون غادي نلقى باللي فعلا هي تزادت هاد لا ليني هذه اللي هي اس ايطوال. وهنا اس ايطوال نورمالمون ستاتيك ولكن كونديديت ديفوت سا فو دير كو سي لا روت باغ ديفو. دونك ها هي ستاتيك اس نورمالمون سي ستاتيك. فين هي اس؟ دونك فوالا ستاتيك، ها هي ستاتيك روت اوتوماتيكمون. فوالا اس ها هي ستاتيك ها هي. وهاد ليطوال دونك كونديديت ديفوت. دونك هذه سي لا روت باغ ديفو. فوالا اللي هاد الى هاد لو روتور كان غيصيفط واحد لو باكي وما عرفش لا ديستيناسيون اوتوماتيكمون كيستعمل لا روت باغ ديفو، يعني كيصيفط ل 200 262 و 200 262 قلنا هي الاي اس بي. اوكي دونك حنا سالينا البارامتر الاول دو الرايت هنايا في هاد الار 1. اوكي دابا نشوفوا لو دوزيام بارامتر. لو دوزيام بارامتر فين غنديروه؟ نورمالمون غنديروه في الاي اس بي. اش كيقول لنا الدوزيام بارامتر؟ لاحظوا l'opérateur doit pouvoir joindre votre réseau en utilisant l'adresse IP réservée pour le NAT. اوتوماتيكمون حنا في هذا لو نات هنايا بغينا نحولوا هاد لي زادريس ديال الداخل ديال الاس تي ا مع الاس تي بي، بغينا نحولوهم لدي زادريس يعني يخدموا ويخرجوا على برا ويتحولوا في ار 1 ويوليو دي زادريس بوبليك. الوغ اش استعملنا؟ حاولنا نستعملوا هاد لا بلاج اللي هي 200 200 100 128/25. الوغ الا بغيت ناخذ هنايا هاد لا بلاج هادي وندير لها يعني نشوف لا بروميير لا ديرنيير الماسك لو با ديالها. دونك اوتوماتيكمون لادريس ريزو هي كيما مكتوب تما 200 بوين. ما عرفتش كيبان عندكم مزيان ولا نكبر هنايا شويه الكتابه؟ دونك غادي نحاول نكبرها شويه. دونك هنا اوتوماتيكمون غتكون هي 200 بوين 200. دونك لادريس ريزو 200 بوين 200 بوين 100 فوالا بوين 128. الوغ اوتوماتيكمون عندي هنا شحال؟ عندي سلاش 25، يعني الماسك هو 255 255 255 128 اللي هي 25 واحد، يعني 8 ديال الوحدات هنا زائد 8 ديال الوحدات في الوقت الجوج زائد 8 في الوقت الثالث هي 24 واحد. الا زدت واحد هنا في الوقت الرابع غتولي عندي 25. دونك الماسك هو هذا. الوغ دابا هنايا هذا الماسك كيعطيني هذا لو با ديال عفوا لو با ديالي اوتوماتيكمون غادي يكون هو دونك هو هذا اللي هو 256 موان 128 غادي يكون كيساوي دونك فوالا 128 128. الوغ الا بغيت دابا ناخذ هنا لا بروميير ادريس اي بي. لا بروميير ادريس اي بي دونك شكون هي؟ اش غتكون؟ يعني لادريس اي بي الاولى دونك غتكون هي 200 عفوا. دونك لادريس اي بي الاولى غتكون هي 200 بوين 200 بوين 100 بوين 129. كنزيدوا واحد لديك 128. دابا الا بغيت نمشي لا بروميير دوزيام تروازيام حتى لا ديرنيير ادريس. دونك لا ديرنيير ادريس اي بي عندي هنايا غتكون هي دونك اوتوماتيكمون غتكون هي 200 بوين 200 بوين 100 بوين شحال؟ غنزيد لو با وغنقص جوج. الا زدت 128 زدت 128 غنلقى 256. دونك والا نقصت جوج غنلقى 200 ولا 54. انا ما بغيتش نتعبكم والا كنت غنقول لكم نتوما تعطيوني هذا الشيء. دونك الديفوزيون اوتوماتيكمون لادريس دو ديفوزيون غتكون شنو هي لادريس دو ديفوزيون؟ اوتوماتيكمون لادريس دو ديفوزيون غتكون هي دونك 200.200.100. وهذا الشيء راكم اعتقد ضابطينه. الا ما ضابطينوش غترجعوا لي كور ديال لي بريمير اني رانا بالضبط وصلنا معاهم لهذه المرحله هذه. دونك كنزيدوا واحد ل 254 كنلقاو 255. اوكي الوغ علاش بغيت نقول لكم من هذا الشيء كله؟ بغيت نقول لكم باللي هنا في هذه لابلاج هذه غادي يكونوا عندنا واحد المجموعه ديال لي زادريس كيبداو من 129 حتى ل 254. صافي دير كو حنا اش بغينا نديرو؟
بغينا الاس تي ا نخليوها ما كتخرجش ب 192 168 1 1، والاس تي بي ما تخرجش ب 192 168 1 عفوا 1 2 اس تي ا، والاس تي بي 192 168 1 3. لا، ما بغيناهمش يخرجوا بهاد لي زادريس، بغيناهم يخرجوا بدي زادريس كاينين في لابلاج من 129 حتى 254. بل بالضبط غادي نخرجوا الاس تي ا، وهذه غادي نشوفها في المرحله الثالثه. في الاس تي ا غادي نخرجوها ب 200 200 100 252، يعني بهذا الادريس. والاس تي بي غادي نخرجوها، يعني غتولي تبقى تخرج ب 200 200 100 253. صافي دير كو ما غاديش يخرجوا بلي زادريس يعني ديال الانتيريور، غادي يوليو يخرجوا بلي زادريس اللي حنا غنصاوبوهم ولا نخليهم يخرجوا بلا نط. يعني فاش توصل لعند الروتور غادي يحولها، غادي يغلفها، ما غاديش يخليها تخرج يعني بديك لادريس اللي هي 192 168 1 2 ديالها ولا 1 3 ديالها. لا، دونك غتخرج بهذا الادريس حنا اللي كنفرضوا عليه. اوكي، والا ما كانتش غتخرج، يعني غتبلوكا عند الروتور. ولكن حنا فاش غاكتيفيو يعني لانات، وغادي ناكتيفيو لانات ستاتيك سبيسيالمون اوتوماتيكمون فاش غادي نوصلوا لعند الروتور تجي اي وحده فيهم ديال الاس تي او ولا ديال الاس تي بي. دونك فاش توصل عند الروتور غادي يغلفها وغادي يعني يردها ديك لادريس اللي حنا عطيناها في لانات ستاتيك. اوكي، الوغ ولا لاحظتوا هاد 252 كما قلت لكم مع 253 اوتوماتيكمون راه كاينين هنايا في هاد لو ريزو. دابا شنو هي لوتيليتي ديال هاد لافاز الجوجه ولا ديال هاد الخطوه الجوجه اللي غنديروا في المرحله الثانيه؟ هنا اوتوماتيكمون فاش ار 1 غادي يحول لادريس اي بي ديال الاس تي ا والادريس اي بي ديال الاس تي بي دي زادريس في هاد لابلاج هادي اللي قلنا، اوتوماتيكمون فاش غادي يوصلوا لعند الاي اس بي ويبغي يرجع الرساله لهاد يعني المرسليها لمن ارسل الرساله، يبغي يرجع لهم الرساله، اوتوماتيكمون خصو يعرف لمن غيصيفطها. وهو نورمالمون اي اس بي ما كيعرفش شي حاجه سميتها يعني ريزو 200 200 100 128 25. ولذلك حنا غادي نديروا له واحد التروك، غادي نتروكيوه. دونك كي غنديروا هذا التروك، لو تروك غادي نديروا له يعني غادي نجيو لاي اس بي وغادي نزيدوا فيه واحد لا غوت باغ ديفو، عفوا مانيوال غوت ستاتيك، عفوا واحد لا غوت ستاتيك غادي نقولوا له فيها اسمع الاي اس بي فيما جاتك شي ادريس كاينه يعني في الريزو، يعني في الريزو 200 200 100 128 اوتوماتيكمون اللي الماسك ديالها 255 255 255 255 255 128 اوتوماتيكمون بغيتي تصيفط لها بغيتي تجاوبهم ما عليك الا لاش غدير، غادي تصيفط ترجع الرساله للروتور 200 200 101. اعيد. الوغ لوتيليتي ديال يعني هاد لا كوموند هاد لا كوموند اللي كنزيدوا فيها لا غوت باغ ديفو بهذا الشكل هذا في الاي اس بي. الاي اس بي قلنا غادي يوليو يجيوه يعني رسائل من عند واحد لي زادغاس اي بي كاينين في هاد لابلاج 129 حتى ل 254. الوغ باش هاد الاي اس بي يرجع الرساله ويجاوب على هاد الناس هادو، اوتوماتيكمون شنو خصو يتضاف عنده في لا طابل دغوطاج؟ غادي خصنا نضيفوا عنده في لا طابل دغوطاج واحد لا غوت اللي كتعرفوا شكون هو يعني لا ديستيناسيون من غيصيفط فاش يبغي يرجع الجواب لهاد لي زادغيس اي بي اللي غادي يجيوه في هاد لي بلاج من 129 حتى ل 254 هنايا اللي قلنا. اوكي، ولذلك غادي نضيفوا له هاد لا غوت هادي باغ ديفو، هاد لا غوت ستاتيك، عفوا هاد لا غوت ستاتيك. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوها. انا غادي نكونفيغوريها دابا في الاي اس بي وغادي نشوفوا كيفاش درنا كونفيغوريناها. ولكن اللي كان عنده شي اشكال في الوقت ديال النقاش وديال الجواب على الاسئله يتدخل، ماشي مشكل، متفقين؟ وإلا كنتو بغيتو دابا قبل ما نمشيو لهذيك الفتره، يعني الا كان شي واحد عنده شي مداخله هنايا نناقشوها ماشي اشكال. دونك اللي بغيتو انا راه الاشاره ديالكم، بغيتو نناقشوها دابا تفضل مرحبا، الميكرو عندكم. بغيتو يعني نخليو حتى من بعد الا ما بانت لكم شي حاجه فهمتوها، فهذاك الشيء اللي بغينا. نتمنى ان تكونوا يعني فهمتوها لانها اصلا باينه، لانه حنا الاي اس بي فاش غادي يبغي يجاوب هاد لي زادغيس اللي ولاو تغلفوا اللي هما 192 192 1 2 و 192 192 1 3 اللي ولاو تغلفوا بدي زادغيس اي بي اللي كاينين في لابلاج 200 200 100 128 25، وهادو
مناش كيبداو من 129 حتى ل 254. بل سبيسيالمون حنا غادي نعطيو لواحد واحد جوج غادي نعطيوها 100 252، وواحد ثلاثه غنعطيوها 100 253. انا ما كنذكرش لادغيس اي بي كامله، يعني اشير لها باش نختصر. اذا هاد واحد جوج غتخرج ب 100 252، وواحد ثلاثه غتخرج ب 100 253. دونك هادو فاش يبغي يجاوبهم الاي اس بي بغى يرجع الجواب اوتوماتيكمون حنا عرفنا له، قلنا له شوف الا جاوك شي رسائل في هاد لابلاج هادي اوتوماتيكمون ما عليك الا غادي ترجع لعند الروتور ار 1 اللي هو 200 200 101، وهو راه غادي يؤدي الواجب وغادي يوصل الرساله والامانه لصاحبها. متفقين؟ الوغ غادي نمشي ديريكتومون لاي اس بي، لانه اعتقد راني فصلت في المساله، نتمنى يعني تكون واضحه عندكم. دونك غنمشي لاي اس بي اوتوماتيكمون، غادي ندير هنا انيبل كونفيغور تيرمينال. فوالا غادي ندير اي بي روت باش نضيف هذيك لا روت اي بي روت 200.200. 100.128. دونك انا كنقول له الا جاك الا كانت غتجيك اي رساله من هذا لو ريزو، هذا لو ريزو اوتوماتيكمون محدد بالماسك دونك سلاش 25 اللي هو 255 255 255 128. دونك اوتوماتيكمون كنقول له الاي اس بي ما عليك الا الا بغيتي تتواصل مع هاد الناس وتصيفط لهم وترجع لهم اجوبتهم ولا ترجع لهم الرسائل ديالهم ولا يعني تواصل معاهم، دونك ما عليك الا غادي تصيفط للروتور 200 100 فوالا 101. الوغ هاد لا كوموند هادي انا غادي نكوبييها، دونك ما غاديش نخدمها دابا. غادي ندير يعني اولا غادي ندير ديك الشاو دوز شاو اي بي روت باش نشوفوا باللي فعلا تضافت دوز شاو اي بي روت باش نشوفوا لا طابل ضغوطاج اولا ديال هذا الاي اس بي. اوتوماتيكمون الاي اس بي عنده دو كونيكسيون، لا كونيكسيون افيك لو ريزو يعني لوكال، اي لا كونيكسيون افيك لو ريزو اكستيريور اللي هو مع الار 1. متفقين؟ دونك انا فاش غادي نضيف له يعني هاد يعني هاد لا كوموند هادي، فاش غنضيف له هاد لا كوموند اللي هي الاي بي روت انسي دو سويت، دونك اوتوماتيكمون غندير اونتري، غادي ندير دو شاو اي بي روت مره واحده اخرى، اوتوماتيكمون غادي نلقاها باللي تضافت ستاتيك. ولاحظوا هنا ما تزادش، ما عندناش النجمه، ديك النجمه اللي كتعني كونديليت بار ديفو. دونك سو ني با اون روت بار ديفو مي سي اون روت دونك ستاتيك. متفقين؟ دونك فوالا انا ضفتها له في لا طابل ضغوطاج، تاكدنا باللي فعلا تضافت في لا طابل ضغوطاج، سي تري بيان. دونك غادي نخزن دو عفوا دو الرايت. هنا كنكون ساليت المرحله الثانيه. المرحله الثانيه اللي هي دونك هي لا روت باغ ديفو في الار 1 وهاد لا روت ستاتيك في الاي اس بي. غادي نمشي للمرحله الثالثه، والمرحله الثالثه نورمالمون هي المرحله اللي كندخل فيها لي كوموند اللي قرينا في الحصه الفايته ديال لانات. يعني عاد دابا وصلنا لي كوموند بالضبط ديال لانات. الوغ ممكن نبداو يا اما تقدر تبدا بهادو هما الاولين سوني با غراف، تقدر تبدا بهادو هما الاولين سوني با غراف، دونك بحال بحال. ولكن انا دائما افضل كنحدد الانترفاس الانسايد في النات مع الاوتسايد، عاد كندير يعني لا كوموند الاخرى يعني ديال لا نات ستاتيك. دونك هادشي اللي غندير دابا. دونك غادي نمشي غادي نعطيكم الاول، نعطيكم يعني الانسايد مع الاوتسايد اللي هما هادو. غادي غنسيليكسيونيهم هنايا، نسيليكسيونيهم دونك بهذا الشكل هذا عفوا. دونك واخا انيبل فوالا كونفيغور تيرمينال. اوكي دونك غادي ندخل الانترفيس فاست 0/0. شكون هي الانترفيس فاست 0/0 اللي هو هذا الانترفاس هذا الدخلاني. اش غنقول له؟ لاحظوا هنايا هي لا كوموند على من هضرت الحصه الفايته، ما عرفتش واش هضرت عليها ولا لا، ولكن المهم اون توكا انا نعاود نذكر بها دابا. دونك اي بي نات انسايد هما عقلتوا على دوك لي 4 تيرم ديال سيسكو اللي هما الاوتسايد جلوبال انسايد جلوبال اوتسايد لوكال انسايد لوكال، هادو بربعه عقلتوا عليهم. دونك هنايا هاد لا كوموند هي اللي كتحدد لي الانترفاس اللي يتكونيكتا مع الانسايد لوكال، يعني لي زادريس انسايد لوكال. ولذلك انا اش كنقول له هنا؟ كنقول له اي بي نات اش انسايد مينيسكول لا ماجيسكول ماشي مشكل، بحال بحال انسايد. اوكي كنقول له باللي شوف راه الانسايد لوكال عندك راه كيبدا من هاد الانترفاس اللي هو فاست 00. كنحددوا له كنعرف له فين هما لو ريزو لوكال ديالو اللي كاينين فيه نورمالمون
يعني لي زادريس لوكال انترن. دونك لي زادريس لوكال انترن في كاينين في هذا الانترفاس اللي هو فاست 00. باش عرفناهم كنعرفوهم بهذه لا كوموند الاي بي نات انسايد. دونك هذه كتحدد لي لو لوكال انسايد وبيان لي زادريس لوكال انسايد. سي تري بيان. دونك غادي نخرج، غادي نمشي لانترفيس سيريال هنا 2/0 اللي هو شكون هو 2/0 اوتوماتيكمون 2/0 هو هذا. اش كنحدد به؟ غادي نحدد به لي زادريس ديال الاوتسايد. يعني الاوتسايد اوتوماتيكمون الاوتسايد مناش كتبدا يعني يعني كتحدد فيها اولا ديك لادريس جلوبال انسايد. جلوبال انسايد والاوتسايد يعني كله، ودوك لي زادريس ديال الاوتسايد يعني لوكال والاوتسايد جلوبال. اوكي كتحدد الانسايد جلوبال وكتحدد الاوتسايد جلوبال وكيتحددوا لي زادريس اوتسايد لوكال. ونتمنى ترجعوا هذه الفقره راه عندنا يعني في الحصه الفايته ومسجله كذلك. اذا هنا كنقول له اي بي نات اش اوتسايد كيما مكتوبه تما. الوغ انا شنو درت دابا؟ حددت لي دوز انترفاس اللي هما الانترفاس انسايد لوكال عفوا الانترفاس انسايد اللي كيحدد لي زادريس لوكال انسايد، والاوتسايد اللي كيحدد لي يعني لي زوتر زادريس اوتسايد بما فيهم حتى الجلوبال انسايد. اوكي دونك الوغ غادي نخرج دابا، غادي ندير ما يسمى بلانات ستاتيك اللي هي هذه اللي فيها اوتوماتيكمون شنو كيوقع؟ كتبدل لادريس 192 192 واحد جوج كتغير وكتولي يعني 200 200 100 252. اوكي دونك هنا غادي نحاول يعني ندخل اول وحده اللي هي الاي بي نات ان انسايد سورس. لاحظوا شنو قلت له هنا؟ قلت له شوف هنا لادريس ديال اللوكال انترن اللي عندي، انا عندي واحد لادريس لوكال انترن بغيتك ستاتيكمون، ها هي ستاتيك بشكل ستاتيك بغيتك تحولها يعني بلانات، بغيتك تبدلها ما تبقاش تخرج هي بل تخرج هاد الاخرى اللي غادي نكتب. شكون هي هاد لادريس؟ قلت له اللي هي 192.168. 1.2 اللي هي ديال اس تي ا. قلت له شوف بغيتك تخرجها، ما تخرجش هذه، بغيتك تخرجها يعني تغلفها ب 200.200.100.252. اوتوماتيكمون كنقول له هنا اي بي نات انسايد سورس ستاتيك. دونك بغيتك بلا نات ستاتيك تحول لادريس 192.168.1.2 لادريس 200.200.152. يعني ان هذه ما غاديش تخرج. اوكي هذه ما غاديش تخرج. شكون اللي غادي يخرج؟ غادي تخرج لنا هذه بلانات. اوكي دونك غادي ندير اونتري فوالا اوتوماتيكمون هكا دوزت دابا الادريس الاولى اللي هي 192 168 واحد جوج. لا ميم شوز بالنسبه لا دوزيام ادريس اللي هي 192 168 واحد 3. دونك غادي نمشي غادي نعاود نبدل هنا واحد 3، نعاود نكتب لا كوموند ولا ندير لا فلاش هو. دونك كتعطيني لا كوموند وكنبدل واحد 3 وهنا اوتوماتيكمون كذلك غادي نبدل 252 غتولي 253. دونك هنا في هذه الجوجه كذلك تنقول له سيل فو بلاي بلانات بغيتك تحول لي دير لي ترونسفير ديال يعني التحويل ديال لادريس 192 192 واحد 3 لادريس 200 200 100 253. دونك ما تخرجش ب 192 192 واحد 3 لا، بغيتها تخرج ب 200 200 100 252 253. دونك هنا بهاد لي دو كوموند تنكون يعني خليت 182 168 1 2 مع 182 168 1 3 جامي ما يخرجوا على برا. دونك شكون اللي غادي يبقى يخرج في مكانهم؟ غادي يبقى تخرج دائما 200 200 252 في بلاصه الاولى ديال الاس تي ا و 200 200 100 253 في بلاصه الجوجه ديال الاس تي بي. اوكي دونك وهكذا تنكون يعني ساليت يعني كل ما يتعلق بلا كونفيغوراسيون ديال لا نات يعني ستاتيك. الوغ كيبقى لي حاجه وحده هو ندير لو تيست ونشوف باللي فعلا راه كتخرج كتخدم هذه العمليه، ثم نتاكد باللي فعلا ار ا كيحول 192 168 يعني لهذيك لادريس اللي قلنا تمايا كيحولها يعني وكتخرج يعني لادريس اللي قلنا اللي هي يعني 200 200 100 252 و200 200 100
253 بالتوالي بالنسبه للاس تي ا مع الاس تي بي. الوغ غادي نحاول نصيفط واحد البينغ من الاس تي ا، ندخل الاس تي ا، دونك نمشي لكوموند برومبت هنايا ديال الاس تي ا، وندير واحد البينغ على 200 شحال هي لادغيس ديال اس تي سي، دونك نذكرها الا سمحتوا. دونك الاس تي سي دونك 200 250 دونك جوج 200 250 جوج 200 200 252. دونك كندير اونتري. الوغ لاحظوا لو بينغ باس كوريكتومون، وانا غادي نشوف واحد حتى تدوزوا هاد لا بارتي، غادي نمشي نحيد نورمالمون هاد لا نات، وغادي تشوفوا بلي فعلا ما غاديش يدوز البينغ، ولكن حتى نخليكم واحد الفرصه، واحد المهله باش انكم يعني تنجزوا بعد التمرين، ومن بعد يعني غادي ندير هاد ليسي. الوغ دونك لو بينغ ها هو باس كوريكتومون، دونك با دو بروبليم، اوكان بروبليم يعني ريزولو. دونك شنو مسيو قال لك استاذ هذيك لا ماشين اس تي سي خاصو يكون سيرفر ويب باش يدوز لنا سؤال. ماشي مشكل، سو ني با غراف. دونك حنا دابا غنخدموا على هذه، وغادي نشوفوا. انتظر يا سي عادل. دونك هنا اوتوماتيكمون الى داز البينغ، وصلنا للاس تي سي. الوغ الى جيت هنايا ودرت يعني شاو دو شاو ولا دو شاو اي بي نات ترانسليشن دو شاو ولا اي بي نات ترانسليشنز. دونك اونتري. الوغ اوتوماتيكمون زميلكم كما قال، دونك باش توصلنا حتى الاوتسايد، ولكن اوتوماتيكمون غادي نعاود نصيفط هنايا يعني ولا بهاد لا كوموند، عفوا بهاد لا لتر. دونك اوتوماتيكمون غادي نتاكدوا هنايا اوتوماتيكمون. فوالا لاحظوا معايا. دونك هنا بالنسبه للاي سي ام بي، هنايا سي ان ميساج اي سي ام بي. دونك مع العلم ان المادموزيل كان عندها واحد شكون فيكم اللي كان عندها سميتو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اكسبوزي في الاي سي ام بي، اعتقد شي وحده في لي ديموازيل. دونك ما علينا. دونك الانسايد جلوبال لاحظوا الانسايد جلوبال اوتوماتيكمون فوالا دونك ما درتوهناش ماشي مشكل. دونك لاحظوا الانسايد لوكال عندي 192 168 واحد جوج. هنا اوتوماتيكمون شكون هو واحد جوج؟ هي لادغيس اي بي ديال لا ماشين اس تي ا. اوتوماتيكمون باش خرجت اوتوماتيكمون خرجت بلادغيس 200 250 عفوا 200 200 100 252. دونك هذه هي باش خرجت نورمالمون. وهنايا بالنسبه لنا الاوتسايد لوكال مع الاوتسايد جلوبال هما ادريس وحده اللي هما 200 252 200 252. دونك وانا راه شرحت في الحصه الفايته هذه النقطه، رجعوا لها عافاكم. حيت فاش كيكون عندنا يعني هذاك ليكيبمون ولا هذاك لا ماشين ديال لا ديستيناسيون كتكون هي نيت كاينه في الريزو اكستيريور، كتكون هي اوتسايد لوكال، وفي نفس الوقت انسايد عفوا اوتسايد لوكال مع اوتسايد جلوبال في نفس الوقت. الوغ هنا شنو كتبين لنا هذه؟ كتبين لنا باللي اوتوماتيكمون هنا عندي واحد لادغيس اي بي اللي هي كانت انسايد لوكال اللي هي 192 168. واخا حبيبي صبر شويه، صبر ايمن، صبر واخا صبر واحد شويه واخا حبيبي واخا واحد شويه بابا، اسمح لي يلا واحد شويه، اسمح لي غير نكمل هذه. الوغ اعتذر. دونك عندي 182 168 1 2. دونك هذه الانسايد لوكال. الوغ هاد الانسايد لوكال اوتوماتيكمون خرجت بالاوتسايد لوكال، ولات خرجت بالانسايد جلوبال اللي هي 200 200 100 252. دونك وصلت لعند الاوتسايد لوكال اللي هي 200 200 252 اللي هي في نفس الوقت اوتسايد جلوبال اللي هي 200 252. اللي كان عنده اشكال في هذا الاوتسايد جلوبال مع اوتسايد لوكال سيل فو بلاي يحاول يراجع الحصه يعني الفايته. الوغ انا غادي نعطيكم يعني واحد المهله صغيره باش تكملوا هاد لو تي بي ونرجع عندكم. دونك مهله ديال حوالي يعني واحد 10 دقائق ولا، ونعاود نرجع عندكم. نتمنى يعني كذلك اللي ما دوزوش هاد الفقره يدوزوها حتى انا نرتاح شويه الا سمحتوا لي. دونك بعد قليل ونرجع لكم، والسلام عليكم ورحمه الله.